قال لك اسيدي ال FBI اكتشفوا بان اكبر مخابرات في العالم هي المخابرات ديالنا، والسرداد القوة في المخابرات ديالنا كيكمل في المقدميه. ايوا قررت ال FBI حتى هي دير المقدميه في ميريكان، وباش يكونوا عندهم المقدميه في المستوى صيفطوا واحد المقدم يدوز stage مع المقدم ديالنا. ايوا تلاقاو اسيدي وجلسوا في القهوة وبقاو كيدردشوا بيناتهم ويدوا يجيبوا في الهضرة. المقدم ديالنا سول المقدم ديال ميريكان، قال له اشحال كيخلصوكم في الشهر؟ قال له حنا كيخلصونا ب 5000 دولار، يعني ب5 ديال المليون. قال له 5 ديال المليون؟ قال له ب5 ديال المليون. قال له وشحال كتخسر في الشهر؟ قال له ما كنخسرش بزاف، تنخسر 3 د المليون وكتشيط ليا 2 المليون. ايوا المقدم ديالنا قال له ما كيسولوكش داك 2 المليون اللي كتشيط فيه كتخسرها؟ قال له المقدم ديال ميريكان حنا دولة ديمقراطية وحتى واحد ما عنده الحق يسولني فين كنخسرها. ايوا الاخر ما بغاش تسرط ليه المقدم ديالنا، هو يسولو المقدم ديال ميريكان وقال له انتوما شحال كيخلصوكم في الشهر؟ قال له حنا كيخلصونا ب 60000 ريال، يعني 300 دولار. قال له شحال كتخسر في الشهر؟ قال له كنخسر 2 المليون و60000 ريال. قال له المقدم ديال ميريكان وما كيسولكش داك 2 المليون اللي زايدة عندك منين جبتيها؟ قال له المقدم ديالنا حنا دولة ديمقراطية حتى واحد ما عنده الحق يسولني. هذا شي عروبي تخاصم مع براتو شي مده ديال شهر فازيد، شي ما كيهضر مع شي، كل واحد وفي تينعس. ايوا هي ما يصبر مسكينو وتوحش مراتو. واحد الليلة طافي الضو بدا تيقول في الليل مولاي عبد القادر الجيلالي جداليه بشي مرا في هاد الليل. ايوا سمعاتو مراتو في داك الظلام وجات جهتو بدات كتقول اويلي يا مولاي عبد القادر طلق مني عافاك، فين غادي بيا مولاي عبد القادر؟ ايوا راه النسوان هادوك الحيلة احسن من العار. قال لك اسيدي شي وحده مشات déclarer عند البوليس بان عكوزتها تلفت ليها. ايوا الشرطة شدوا منها السمية ديال العكوزه ديالها ونمره التليفون و l'adresse وقالوا ليها كوني هانيه لاله غادي نقلبوا لك على عكوزتك حتى نلقاوها لك. ايوا ضربوا واحد الفترة معينة وما يتصلوا بها قالوا ليها واش انت يا فلانه؟ قالت لهم نعم اسيدي. ايوا قالوا ليها راه معاك الشرطة كنتي درتي واحد déclaration بانك تقلبي على عكوزتك. ايوا سيدي راه مبروك عليك. قالت لهم لقيتوها؟ قالوا ليها لا لا مبروك عليك راك تهنيتي منها، مول الامانة دا امانتو. هذا شي واحد منوي بزاف ومنكري كثر من القياس وكيتعصب غير بوحديتو. يقدر يكون جاي في الطريق وتلاقيتي معاه وقلتي له السلام عليكم يقول لك مالك كتقولها لي بالشنيت، بغيتي انا نقولها لك. ايوا سيدي معصب كثر من الجهد، مشى لدارو قال لمراتو قال لها سمعي المرا نقول لك انا راه وقع لي واحد المشكل وكبير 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 كبير بزاف وخفت نعاودو لك وتقول لي انا كذاب والكذابه هي امك. هذا شي واحد في العروبية قال لباه، قال له الوالد راني بغيت نكمل قرايتي على برا. قال له وليدي شوف امك تفرج لك في النادر ولا تفرج لك في باب الدار. تحياتي لكم الناس زوينة، تحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن. خوتي العزاز ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم، وإلا عجبكم الفيديو بطبيعة الحال بارطاجيوه لنا مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا. هادشي اخوتي العزاز باش كتشجعوا خوكم والنبي عليه السلام مستوى. ودائما تحياتي للجنود الخفاء. هذا واحد المعلم قال للتلميذ ديالو، قال له ذهبت معها الى تكليف التنزه فواجهتكم مجموعة من العراقيل، اكتب لي نصا تشرح فيه الحادثة. ايوا داك التلميذ جاوبه قال له ذهبت مع عائلتي للتنزه في الغابة المجاورة وهاجمتنا مجموعة من العراقيل، وابي امسك بعرقل فقتله وهربت باقي العراقيل وعشنا في سلام. هذا شي راجل تزوج على مراته في السر. ايوا خارج مع المراة الجديدة كيتمشاو في الشارع كيتساراو مع راساتهم في واحد الجو رومانسي. هو يقول ليها الحبيبة ديالي انا بغيتك تقول لي شي كلمة اللي تزيد من دقه قلبي. ايوا قالت له راه مراتك الاولى مين ولادك راها مورانا. هذا واحد الشيخ لقى واحد الراجل في واحد المطار كيشرب الشراب وكيشوف واحد الطيارة مور واحد الجيش، ويوقف عليه داك الشيخ قال له ولدي فوقاش وانت كتشرب هاد الشراب؟ قال له عمي هادي راه 20 عام وانا كنشرب هاد الشراب. قال له واش في اخبارك ولدي كون كان عندها 20 عام جمعتي الفلوس تاع هاد الشراب وراك شريتي هاد الطيارة اللي كتشوف فيها؟ قال له عمي هاد الطيارة اصلا راه ديالي. ويقول له داك الشيخ كب لي وليدي شي كويس معاك كب.